السلام عليكم، كي داير؟ عليكم السلام ورحمة الله. أخو السعيد. محمد. كي داير؟ لاباس بخير؟ عليك؟ هانيه، انت الله بخير؟ يخليك. ما كانوا خارجين السبريكات اليوم؟ لا لا لا، ما كانوش خارجين، لا. من الصباح اخويا حنا تماره، جينا درنا واحد ال live وانا نهود لتماره، يلاه طلعنا الاخوان. راكم عارفين الاخوان الخدمة ديالنا دابا، تجي تلقى الفليك بحال هكا، تتقادهم، تصايبهم، تطلع، ما خرج والو الخوت، ما خرج والو. كنا قلنا غادي يصبحوا اليوم يخرجوا شي فليك الساعة صباح البحر، صباح البحر طالع الاخوان، حتى الباركوات ما خرجوش. الباريخات اللي كانوا خارجين البارح غادي يدخلوا اليوم ان شاء الله. اللي غادي يكون في العشية هو الحد ديال الباريخات. الا دخلوا الباريخات مازال غيكون الحد الباريخات، وغدا في الصباح غادي يكون الحد الباريخات الاخوان. هادشي اللي كاين. موصينا شي ناس على الحوت، راه ما كاينش الخوت، ما كاينش الحوت، راه ما كاينش شي حاجة ديال التصويره، شي حاجة نقية ما كاينش. الحوت ما كاينش ديال التصويره، السردين ما كاينش. هادشي اللي كاين. وراه باقا المنزلة مطولة حتى 26 في الشهر، عاد غتقاد المنزلة ديال الخدمة، وان شاء الله في شهر واحد راه غادي يكون الخير ان شاء الله، غادي يكون زيز وغادي يكون معاه الخير. المهم تحياتي للجميع، وراه دائما الاخوان كاينه شي حاجة راه تنصوروها لكم، هادشي هو اللي كاين الخوت. المهم الحوت الصويره راه ما كاينش، الحوت ديال الصويره اللي باش تقول بانك راه غادي يكون الحوت ديال الصويره ونقي وزوين ولا شي حاجة، راه ما كاينش الخوت. تحياتي للجميع، السلام عليكم.